أهلا بيكم أعزائي المستمعين. النهاردة معادنا مع السهرة الإذاعية النادرة الحسناء والمراهق، ويلا بينا نرجع لصوت من زمن جميل. ايه ده؟ هم خرجوا ولا ايه؟ معقول يخرجوا بدري كده؟ دول لازم. صباح الخير يا عمو. صباح الخير يا داليا. انت كنت نايم يا عمو؟ يا ساعة كام؟ النهارده ايه؟ النهارده الجمعة والساعة 9 صباحا. انا اسفة اصلي. لا لا ولا يهمك. ايه انت جاي لوحدك؟ اصل نبيل بيحب ينام يوم الجمعة، مرضيش يجي معايا وقال لي عمو. ايوه انت سامعني؟ بتقولي ان النهارده الجمعة مش كده؟ والله يا عمو انا حاولت اطلبك في التليفون قبل ما اجي، جرس التليفون قعد يضرب محدش رد، قلت لازم عطلان. لا ما كانش عطلان ولا حاجة، انا كنت شايل فيشة. انا مش عارفه اعتذر ازاي يا عمو، قلقتك ضروري. بتقولي نبيل ما جاش معاكي؟ لا يا عمو، هو قال لي اجي اخد رامي معايا، اصل عندي مشوار للبلد وكنت عايزاه يجي معايا. ليه؟ مش بتعرفي تسوقي؟ هي العربية مش معاكي؟ ايوه بس اصل لو نزلت البلد لوحدي مش هعرف اركب العربيه، قلت اجي اخد رامي. ورامي هيعمل لك ايه؟ هينزل يجيب لي اللي انا عايزاه، على بال انا ملف بالعربيه وارجع له يكون جاب لك الحاجه ومستنيك على باب البوتيك. انت صحيت يا رامي؟ صباح الخير. اوعى اكون صحيتك. وتفرق ايه صحيتيني ولا صحيت لوحدي؟ ما هو كله محصل بعضه. رامي انت عايز تشعرني بالذنب؟ يا سلام يا داليا، بس لو ما كنتش بحبك. ايه كنت طردتني يا عمو؟ طيب ما دام بتحبها كده يا عمي ما تروح انت معاها. انا داخل اكمل نومي وداليا مرشحاك انت المشوار ده. على اذنك اسمع كلام اختك الكبيره يا رامي، روح معاها. ميرسي يا عمو، تصبح على خير. قصدي اتمنى لك. سيب يا عمي بقى يدخل يكمل نومه يا داليا، هتتمني له ايه بقى بعد ما قلقتيه؟ ايه يا رامي؟ عمو بيحبني وانا كمان بموت فيه. اهو ده بقى اللي بيسموه الحب المدمر، وواضح على فكره انك بتحبيني انا كمان جدا. اخص عليك يا رامي، ده انا اختك الوحيده. اللي انا عاوز افهمه بس تفكيري مش مساعدني، يعني هو ايه فايدة ان الواحدة تتجوز مادام كل ما تحب تروح مشوار تسيب جوزها علشان ما بيرضاش يصحى يوم الجمعة بدري، وتروح تاخد اخوها علشان بقى بسلامته ينجز لها المهام اللي مفروض انها من صميم اختصاصات الزوج. اذا كنت زعلان بلاش. انت مستعجلة؟ ممكن يعني اخد دش سريع واحلق دقني ولا؟ ربنا يخليك ليا يا رامي، مش يعني نص ساعة مثلا؟ ده بالكتير، انا مش عارف، ما بقدرش اقول لك لا ليه. اصل عمي كان سهران امبارح ورجع متاخر خالص. ومين قال له يسهر؟ الله سبحان الله، راجل عازب وغني وطول الاسبوع بيشتغل، مش عايزاه يرفع عن نفسه يوم واحد في الاسبوع، ثم ده كان في فرح واحد صاحبي. وعمي عماد ما بيفكرش في الجواز هو كمان؟ والله عمل طيب، يعني هما اللي متجوزين مرتاحين. اخس عليك يا رامي. طب لما نشوف لما تتجوز هتعمل ايه؟ انا لسه بدري عليا خالص، اخلص الجامعه الاول وبعدين بقى بدور على الجواز ده، وكمان لما اخد البكالوريوس ما هو لازم اشتغل واكون نفسي ويعني عمي عماد هيسيبك يا رامي؟ ده روحه فيك. يعني افضل عايش عالة عليه طول عمري وكمان عاوزاه يصرف عليا لما اتجوز ولا يديني المهر؟ طب انا دلوقتي اسمي طالب، لكن لما يبقى معايا شهاده برضه هفضل اخد مصروفي منه؟ لما يبقى معاك شهاده هياخدك معاه في الشركه دي اولا، وثانيا انت ناسي ان انت زي ابنه بالظبط. عمي عماد ده انسان من النادر ان الواحد يقابل زيه، كريم وحنين، هو اللي ربانا بعد حادثه بابا وماما الله يرحمه، وكمان حاسين معاه اننا لقينا اب تاني. انا ما انساش ان هو اللي تكفل بجهازي وما خليش نفسي في اي حاجه الا لما حققها. وانت بقى كنت عاوزاه ما يجهزكيش؟ امال انت مستكتر انه يدفع لك المهر ويساعدك في جوازك ليه؟ انت اسمك بنت ومفروض يعمل معاكي كده، لكن انا بقى راجل يا داليا، لازم اعتمد على نفسي ولازم ارد لعمي جمايله اللي غرقني بيها طول عمري ومش هنساها. عمي ربانا احنا الاتنين وجوزك وبعدين اواني وصرف عليا وحسسني انه ابويا وصاحبي، ده بيعاملني فعلا كاني صديقه. تعرف ان اللي بيشوفكم مع بعض بيقول انكم اصحاب فعلا. عمي لسه شباب واخر شياكه. اهو بقى لو كان اتجوز
كان زمانه دلوقتي طلع له قتب وماشي يعرض كمان. يا سلام، دمك خفيف قوي. اولا عمي عماد راجل رياضي، ولو اتجوز حياته هتنتظم اكتر من كده، وصحته كمان هتبقى احسن من كده. هو اكبر منك بكام سنه؟ تصوري ان سنه قد سني مرتين. هو دلوقتي عنده 36 سنه. عيد ميلاده الشهر اللي جاي على فكره. عاوزين نعمل له حته حفله ما حصلتش. ايه رايك؟ رامي احنا وصلنا خلاص. شوف بقى، انا هنزلك قدام البوتيك. خد الوصل اهو. هتسال على البياعه اسمها صح، قول لها تاير مدام شرباجي اللي كان بيتضايق. هلف انا البلوك ده لفه واحده، الاقيك مستنيني على الباب. باي باي. يلا انزل بقى احسن عسكري المرور جاي. طب ولو ما لقيتنيش؟ الف لفه تانية. استناني وخلاص يا رامي. هو لون التاير ايه؟ صحر عارفه، وبلاش رغي بقى احسن انت اللي هتدفع المخالفه. ايه مالك يا رامي؟ لا ولا حاجه يا عمي. ولا حاجه ازاي؟ ده انت من ساعه ما رجعت وانت مسنح. هي داليا خدتك فين؟ هو باين عليا اني مسنح يا عمي. خالص، ومبلم كمان. لا اصل الامتحان قرب. طب وماله؟ ما انت مستعد وعمرك ما خفت من الامتحانات. امال ما حصلكش كده في الثانويه العامه ليه؟ كان من باب اولى الحاله دي تجيلك السنه اللي فاتت مش السنه دي، بعد ما دخلت كليه التجاره وحطيت رجلك في الجامعه. ياه، ده لسه بدري خالص. بدري ازاي؟ الامتحان فاضل له 10 ايام. لا بدري على ما اتخرج يا عمي. ولا بدري ولا حاجه، ما السنين بتفوت بسرعه. كلها كام سنه وتبقى في البكالوريوس. 3 سنين يا عمي غير السنه دي. 3 سنين مره واحده. وهم 3 سنين كتير. اصلي عاوز اعتمد على نفسي بقى يا عمي. ايه الكلام اللي بتقوله ده يا رامي؟ انت يا ابني ناقصك حاجه؟ شايفني متضايق منك؟ لا يا عمي، ده انا ابقى قليل الاصل لو فكرت كده. امال ايه يا رامي؟ مستعجل ليه؟ ابدا يا عمي، اصلي يعني اوعى تكون بتحب. لازم بتحب وعايز تتجوز. مين دي بقى يا سيدي؟ احكي لي. اتجوز؟ عمي ايه اللي خلاك بتقول كده؟ جواز ايه دلوقتي؟ بحسب. اصل شايفك مستطول المده اللي فاضله لك على التخرج وسرحان، قلت بقى انك لازم يعني. هو الواحد لما يحب ولا يفكر في الجواز يحصل له كده الاول يا عمي؟ مش لازم، بس يعني اللي بيحب ومش قادر يستنى ولا خايف حد غيره جاهز يسبقه وياخدها منه، هو ده اللي تجيله الحاله بتاعتك دي. وانت يا عمي مش بتفكر في الجواز؟ انا ربنا اداني ولد وبنت يا رامي، حلوين وجم كده من غير جواز وبموت فيهم. مالوا عليا حياتي، ومش عايز ادخل بينا اللي تشاركهم، مش بس في حبي انما كمان في ثروتي اللي هسيبها له بعد عمر طويل يا عمي. الله، انت لسه شباب يا اخي. معلش يا رامي، الاعمار بيد الله صحيح، لكن المال ده مالكم انت وداليا، ولازم يرجع لكم. مالنا؟ ايوه، لو ابوك الله يرحمه كان موجود، مش هو اللي كان هيورث ده كله؟ الله يرحمه فضل الوظيفه وفضل فيها لغايه ما حصلت له الحادثه هو ومامتك. انا بقى اشتغلت في الاعمال الحره وربنا فتح عليا عشان خاطركم. معاشكم كان مش هيكفيكم باي حال، ربنا ما رضيش يتخلى عنكم يا رامي. انت يا عمي طيب قوي، وانا وداليا ما عندكش فكره بنحبك قد ايه، لانك طول عمرك بتعاملنا زي الاصدقاء، علشان كده حاسين انك قريب مننا قوي. ربنا يخليك لينا يا عمي، احنا عاوزينك انت، مش عاوزين لا ورث ولا مال. كفايه اللي عملته معانا، مش كل الاعمام بيعملوا كده. قول لي يا عمي. ايوه يا رامي، انت عمرك ما حبيت؟ انا طول عمري وانا قدك كده كنت كل ما اشوف بنت حلوه احبها واحس فعلا ان ما اقدرش اعيش من غيرها ولا استغنى عنها ابدا، واسرح واسنح كده زيك. عشان كده قلت لك انك بتحب. طب وما اتجوزتش ليه ما دام حبيت؟ بغض النظر يعني عن وجودنا في حياتك. لان كنت هفضل احب واحده لغايه ما اشوف احلى منها، انسى الاولانيه واحب التانيه، وبرضه اسنح وابلم لغايه ما تقابل واحده ثالثه. تمام. الحب في سنك ده يا رامي ما يبقاش حب. كنا بنقرا روايات كتير ونحاول نطبق اللي البطل بيعمله مع كل بنت يشوفها. كنا شله اصحاب نروح نحب ونرجع نحكي لبعض، واللي ما عرفش بنات يألف قصص وروايات ويقعد يحكي لنا اللي عمله ويسرح بينا، واحنا طبعا كاشفينه لكن نصدقه عشان ما نصدموش. ايه ايام، ضروري الحكايه دي هتحصل لك، ده لو ما كانش حصلت لك فعلا شغل مراهقين بقى وانا جربته. ايام يا رامي ايام. بس انا حبيتها حقيقي. اي خدمه؟ انا هو حضرتك مش فاكراني؟ انا اسف، مش واخده بالي.
انا اللي استلمت. انا اخو مدام داليا. مدام داليا؟ ايوه، قصدي مدام شربجي. اهلا وسهلا، دلوقتي افتكرتك. خير، التغيير في حاجه؟ لا بالعكس، ده مظبوط وشيك خالص. طب الحمد لله. الحقيقه مدام شربجي دي زبونه ممتازه عندنا. دي تبقى اختي، قصدي انا ابقى اخوها. يعني ما هو انت قلت لي. وانتوا مش بتبيعوا حاجات رجالي؟ لا، لكن خساره. ليه خساره يا استاذ؟ رامي نقراشي. تشرفنا يا استاذ رامي. ما هو لو كنتم بتبيعوا رجالي كنت بقيت زبون عندكم زي اختي. ما انا كنت عاوزه اقول ان لينا فرع رجالي، وممكن حضرتك والشرباجي بيه كمان تبقوا تشرفوه وتتفرجوا. كله حاجات شيك خالص واوريجينال. تالت بوتيك في الصف بتاعنا ده في نفس الشارع. ده يبقى قريب خالص. لا ضروري نزوره. وحضرتك بتقعدي هنا للساعه كام يا فندم؟ قصدي يعني بتقفلوا الساعه كام؟ الساعه 2. وبتفتحوا بعد الظهر؟ ايوه، من 5 ل8:30. عن اذن. اي خدمه يا مدام. عشان كده بقى يومها خلتني افضل الف في البلوك يجي 5 مرات، واتاري حضرتك واقف قدام سحر تتعبد في جمالها. تستاهل، مش كده؟ شفتي قد ايه جميله؟ وما قلتليش كده ليه من الاول؟ هو انت كنت راضي تيجي معايا؟ لو كنت قلت لك ان سحر دي زي القمر كنت هتفتكرني بغريك بالنزول، وانا بقى كنت عايزاك تيجي معايا علشان انا اختك حبيبتك، مش علشان البياعه الحلوه. ومش رايحه تشتري منها حاجه تاني؟ رامي، انت جرى لك ايه؟ اذا كنت عايز تتسلى يبقى حرام عليك. ومين قال اني عاوز اتسلى؟ امال عايز ايه؟ وهتكون بتحب بصحيح، ومن اول نظره كمان. وبعدين يا رامي، واخرة الحب ده عاوز تتجوزها؟ وليه لا؟ يا ريت. انت تعرف عنها حاجه؟ مش يمكن تكون مش من مستوانا؟ وايه هو مستوانا؟ الله، انت نسيت انت من عيله مين؟ نسيت عمك عماد مشهور واسكندريه كلها عارفاه، وجوزك برضه من عيله مشهوره ومصر كلها عارفاه. لا ما نسيتش، لكن لو كنت جربت الحب يا داليا ما كنتيش تتكلمي كده. هو انت لحقت تحبها يا رامي؟ ثم انت ايش عرفك اني ما حبيتش نبيل؟ انت بتحبي ابي نبيل كزوج، كل اللي كان بينكم قبل الجواز مجرد اعجاب وتفاهم، واظن دول كفايه قوي علشان نبتدي حياه زوجيه سعيده. دول اقوى من الحب يا رامي. الاعجاب والتفاهم بيزيدوا بعد الجواز، لكن الحب ممكن يكون نزوه وينطفئ او يخمد بمرور الوقت. يعني انت ما بصيتيش لاسم ابي نبيل ولا لعيلته؟ طبعا بصيت، انا كنت عارفه هو مين وهو كان عارف انا مين. لو كان في حب بقى ما كنتوش بصيتوا للالقاب او للعائلات. طيب يا سيدي، قولي تفتكر سحر عندها كام سنه؟ قصدك ايه؟ انت عارف انها اكبر منك، واضح انك لاحظت دي ولا ما لاحظتهاش؟ وايه يعني دي مش عقب يا رامي اعقل، انت النهارده عندك 18 سنه، وعلى ما تاخد البكالوريوس هيبقى عندك 22 سنه، ده لو ما سقطتش ولا سنه. لكن متهيألي بالحاله اللي انت فيها دي مش هتخلص جامعه ولا بعد 10 سنين، ده لو خلصت. بالعكس، انا دلوقتي عندي دافع اني اذاكر وانجح واخلص علشان اخطبها. ثم هي يعني اكبر بكام سنه؟ 2 3؟ سحر عندها دلوقتي 27 سنه يا رامي، يعني على بال حضرتك ما تتخرج يكون عندها 31. وماله؟ ثم انت ايش عرفك؟ انا عارفاها من زمان وعارفه كل حاجه عنها، ومش يمكن كمان تكون مخطوبه ولا بتحب حد تاني. لو سحر رضيت تتجوزك يا رامي هتبقى طمعانه فيك. لا مش صحيح. لا صحيح، مفيش واحدة عمرها 27 سنة تتجوز واحد عنده 18 سنة ولسه تلميذ إلا إذا كانت طمعانة فيه. تستبعد دي؟ واحنا يعني هنتجوز بكرة؟ أنا هخطبها دلوقتي ولما اتخرج. اعقل يا رامي، أنا ما بكدبش عليك، مش حكاية بكرة ولا لما تتخرج. وإذا كنت مش مصدقني بقى فأحب أقولك إن نبيل هو اللي لقى الشغلانة دي لسحر. صاحب البوتيك يعرفه من زمان، من أيام الجامعة. وماله؟ مش معنى كده إنها هتكون طمعانة فيا. أنا بقول محتمل، وعشان كده لازم تتأكد منها ومن نفسك قبل ما تاخد أي خطوة تندم عليها. فكر يا رامي وبلاش اندفاع. انت عامل زي المراهق اللي بيحب المدرسة بتاعته وهي ولا دريانة بيه. بقولك ايه، تعرفي عنوانها؟ وعايزه ليه؟ علشان اطمنك. مش فاهمة. هعمل عنها تحريات. ايه، هتراقبها؟ ايوه. وتسيب دروسك ومذاكرتك علشان تشتغل كولومبو ولا بارنابي جونز؟ هو لازم انا اللي اراقبها بنفسي؟ فيه اللي يقوم بالمهمة دي. وهتعرف تركز يا رامي في مذاكرتك، وانت من ساعة ما شفتها في البوتيك وانت سرحان وما نطقتش في العربية ولا كلمة. قول لي يا رامي، هو عمي عارف؟ لا، لكن ملاحظ اني مسنح ومبلم. وناوي تحكي له؟ ايوه، لاني مش عارف ايه رايك انت. انا خلاص مش عارف اتصرف. ما تتسرعش يا رامي، حرام تصدم عمي عماد بحكايه زي دي. هو هيفهمني
بس قبل ما احكي له عايزك تساعديني. ازاي؟ يعني لو سحر طلعت بنت كويسه توعديني انك تمهدي لي عند عمي. انت عايز حد يمهد لك؟ ده انتوا زي الاصحاب. ايوه يا داليا، ما هو ده اللي مخليني محرج. معامله عمي مكتفاني، مديني ثقه ومش عاوز شخصيتي تتهز قدامه، خصوصا انه ليه راي في اللي بيحصل ده. وعارف ازاي اذا كنت بتقول انك ما قلتلهوش؟ لا معرفش، ده بيستنتج كده، بيفتكر نفسه لما كان قدي. لكن اللي شاغلني دلوقتي فرق السن بينه وبين سحر، وهو ده اللي مخليني مش قادر اصارع عمي. وعشان كده عايزك تساعديني يا داليا، انت تعرفيها وتقدري تقنعيه. لما اقتنع انا الاول، وما تستعجلش، وبلاش شغل المراهقين ده يا رامي. مش معقول كده يا رامي، انت بالشكل ده هتعمل لي سمعه مش كويسه. اللي يمس سمعتك بكلمه واحده مش هخليه يوعى يقول غيرها طول عمره. الموضوع مش كده يا رامي، صاحب البوتيك بيهتم خالص بموضوع الاخلاص، ده عامل كاميرات تلفزيونيه في كل ركن عشان يراقب البنات ويشوفنا بنتصرف ازاي مع الزباين. احنا دلوقتي مش في البوتيك. ايوه، بس لو حد شافنا وانت كل يوم تستناني بعد الظهر وبالليل هيقول ايه؟ وما تنساش يا رامي ان مدام شرباجي هي اللي جابت لي الشغله دي، ولو عرفت هتزعل مني ومنك كمان. اعقل بقى وسيبني في حالي. لا، انا جاي معاك البيت. ايوه، اهو ده بقى اللي ناقص. عاوز اقابل خالتك، قولي لي الاول انك موافقه. موافقه على ايه يا رامي؟ انا طبعا مش موافقه ان الجيران يشوفونا مع بعض والساعه دلوقتي 9 مساء. انا مش قصدي انك توافقي على اني اجي معاك البيت، لا، انا عاوزك توافقي ان اخطبك من خالتك. انت اتجننت يا رامي. انا لو ما كنتش عملت كده كنت اتجننت فعلا، انما انا دلوقتي حاسس اني اعقل واحد في العالم. احكي لي بالظبط اللي حصل. هي كلمه ورد غطاها. رحت قابلت خالتها وخطبت سحر ووافقت. مين اللي وافقت، الخاله ولا سحر؟ الخاله. سحر ما كانتش موجوده، ما رضيتش تيجي معايا. لكن وافقت على الخطوبه. هي سابتني ومشيت، ما ردتش عليا. والله عاقله مش زيك. تبقى مش طمعانه فيا بقى. وخالتها عرفت ان عندك 18 سنه ولسه طالب في الجامعه وقدامك 4 سنين على بال ما تتخرج. 3 من فضلك، انت ناسيه اني امتحنت خلاص؟ وهتنجح يا ترى؟ واجيب امتياز او جيد جدا على الاقل ان شاء الله، وبكره تشوفي. جاوب على سؤالي، خالتها عرفت سنك؟ انت بتدققي على حكايه السن دي ليه بس؟ مش هي دي اللي انت حامل همها؟ طبعا الخاله وافقت لما عرفت ان عمك يبقى عماد بيه المعروف قوي في اسكندريه، مش كده؟ مش ده المهم دلوقتي يا داليا، المهم انك تقنعي عمي او تمهدي لي السكه علشان انا لما اكلمه يعني. انا ماليش دعوه يا رامي، انت اتصرفت من غير ما تقولي وتسرعت، ضحكت عليا وقلت لي انك عايز عنوان البيت علشان تراقب سحر، اتاريك عاوزه علشان تروح تخطبها. ما رضيتش اسالها هي. ودي كانت نهاية حلقتنا النهاردة، ويا رب تكون الحلقة عجبتكم. وما تنسوش تشتركوا في القناة علشان ما تفوتوش الحلقات الجاية على قناة صوت من زمن جميل.